سلام عليكم اخواتي حبيباتي صحاباتي، وش راكم؟ وش احوالكم؟ واش ديروا؟ توحشتكم، هذه غيبه ما توحشتونيش. جيتكم فيديو جديد اليوم بعد غياب مطول. جيتكم بهذا الفيديو الممتع تاع تحضيرات للشهر الكريم، لشهر رمضان المعظم. كيما راكم تشوفوا رانا في وقت تاع البرتقال والليمون، راه رخيص، راه يدير سيداتي غير 4000 5000 للكيلو. هذو نتاع العصير اللي يصلحوا فيهم الماء كيما يقولوا، تقدري ديريهم في العصاره تاعك ولا في ال robot ال blender، يترحاو ويوليو jus تشربيه خير على تظلي تشري في رمضان من برا الغلا والكوا، وزيد حوايج نتاع برا كي على بالك ماشي كيما حاجة خدمتيها انت بيدك. سيدتي كيما تشوفوا انا جاب لي الزوج الكريم شوية تاع القارص وشوية تاع البرتقال، ربي يحفظه ويطول في عمره ان شاء الله. الاخر هاكم تشوفوا انا راني غسلته مليح مليح، حكيتهم بالخزم يا البنات. البرتقال والتشينه راني غسلتهم في العين مليح مليح بالماء والخل، وحكيتهم بالخزم باش يتنحاو منهم هذوك النقط السوداء. وحكمت شفتوا جبت هذيك اللي تبرش القشاره اللي قشروا بها البطاطا، قشري هذيك الجلدة الخفيفة هذيك اللي تجي من برا، ما تقيسيش هذيك اللب الابيض، غير شوي برك قشري هكا خفيف برك القشرة الفوقانيه، هذا ما كان هي اللي تتنحى، خاطر لو كانت تقيسي هذيك اللي لتحت راهي تمرر لك ال jus تاعك. ومن بعد هذيك خياتي بعد ما قشرتها بالقشاره هذيك، جبت التشينه نتاعي وحكمت نحيت لها هذاك اللي بقى من الفوق اللب هذاك الابيض، زدت نحيته حتى هو بالموس، تنحيه ما تخليش، تخلي تشينه كيما تشوفي فيها هكا نظيفة. من بعد تقسميها على النص ولا كيما تحبي دوائر باش تنحي منها هذاك العلف حبيباتي، النواة تاعها، باش ما كي ترحيها ما يترحاوش هذوك العظم ويعطيك مروريه في ال jus تاعك. كيما راكم تشوفوا راني درت هذاك شتو المبشور، هذوك اللي المبشور تاع الليمون والبرتقال، المبشور هذوك طبقه رقيقه، حطيت كمية منها في ال blender وضفت عليها شوية نتاع البرتقال، كل تاع البرتقال مع البرتقال وتاع القارص مع القارص، وحطيت معاها السكر ورحيتهم. ما تضيفي لا ما لا والو سيداتي، غير البرتقال ولا القارص فقط مع السكر. بالنسبة لكميه السكر، انا القارص مثلا عندي 4 كيلو قارص ندير 3 كيلو سكر، والبرتقال ندير مثلا عندي 4 كيلو برتقال ندير 2 كيلو سكر هكذا، خاطر القارص يجي حامض لازم تضيفي شوية سكر. وبالنسبة لي يجيهم السكر بزاف يقدروا ينقصوا، بصح ما ينقصوش بزاف لانه راح نحتفظوا به في المجمد باش كي تجبديه تلقايه هكا خاثر كيما la crème، شتو كيما la crème كي ديري هكا بالمغرف في نوض هكذاك. شوفوا هنا راني كملت رحيتهم في زوج خياتي. اي وحده ننصحها دير هذا التحضيرات للشهر الكريم باش تلقاهم في رمضان ان شاء الله، ولما لا في الصيف تلقاهم كيما العام اللي فات انا وجدت قعدوا لي حتى للصيف. شوفوا هنا بقاو شوية هذوك المبشور نتاع القارص والمبشور تاع البرتقال، ارحيتهم في هذا الخلاط هذا الكهربائي ودرتهم في sachet هكا، نقدروا نديروا بهم مسكوتشو، نديروا بهم حلوة كاطو هكا، كل وحده وحدها راكي تلقايهم سيداتي كيما الحسنة. وفي الاخير ها هما كي العصائر تاعنا واجدين ويديروا لك كمية كبيرة حبيبتي، surtout كي تخليهم كي من هكذا خير على تعصري. انا سييت كنت نعصر من قبل ووليت دركا ندير هذه الطريقة، جاتني هذه الطريقة افضل بكثير، واللي يجيوها يبقاو هذاك ما يحبش يجي خاطر يقدر يصفيه حبيباتي.